الشابات اللي موجودين اليوم، مساء الخير عليكم. مساء النور عليك. الله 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 يا جمالك. بالبداية اريد اقول لكم كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الاضحى المبارك، ان شاء الله يعيد عليكم بالخير والبركة. وانت بألف خير ان شاء الله. المن حابة تعيدين؟ عايد الشعب العراقي. شنو اسمك بالبداية؟ زهراء. زهراء، المن حابة تعيدين؟ الشعب العراقي وامي الغالية وابويا. وانت من حابة تعيدين؟ عايدك انت والشعب العراقي وصديقاتي. شنو اسمك؟ لما. لما، اهلا وسهلا بك. متابعين برنامج عيدية، احنا دائما بالعيد نطلع عليكم من خلال عيد الاضحى، عيد الفطر، مو صحيح؟ زين. جاهزين يعني هسه اي شيء اطلبه منكم ممكن تسووه؟ حتى تحصلون هدايا؟ ها؟ جاهزين اكيد؟ اي ان شاء الله. ما شاء الله. تريدون اول شيء سؤال لو طلب؟ كيفك؟ كيفك؟ انت شو تقولين؟ والله ما ادري. زين قولي لي قبل لا اسالك ونبدي المسابقة، هم بالبيت تعاونون اهلكم؟ اي نعاونهم. بالشنو؟ إيه. بالعيد. طبخ. اي بالطبخ، هذا طبخ. موضوع الكليتشه وهاي سوالف. كيكة وطبخ إي. لان ترى بنات جيل هالوقت يقولون عليهم انهم ما يعاونون امهم وتاركيها. لا احنا نعاون اهلنا. اكيد؟ اي نعاونهم بس مو دائما. مو دائما. مو قرايه. زين. انا اريد من عندكم وحده منكم ترشح انه هي تغني لي اغنية مال عيد، بمناسبة العيد كبار المشاهدين. مو شرط اكو صوت حلو، عادي. لا لا، اعطينا سؤال احسن. المشكلة ماكو بس اغاني. يو. يلا يلا وياكم وياكم. يا اغنية مثلا. ها؟ انت شنو تحبين اكثر شيء؟ شنو قاعد تسمعين هالفترة؟ انا اسمع اغاني قاعد تهمي. إيه، مثل شنو يا اغنية؟ ربك ما يطق بحجار، طقني بيك والثاني، كنت قبل اضيع شنو؟ هذا شعر صار مو اغنية. لا لا اغنية. وانت هسه دورك لا يلا. ما اعرف. شجعيها بس. لا لا يلا غني. تروح عليك الهدية، تبقى بس اللمة. ما اعرف. مو ترى ما ناخذ صوره، قلنا راح ناخذ صور بعدين. شيء واحدة يلا. مو حالفين نظل سوا؟ يلا. مو حالفين نظل سوا شو؟ مو سوالف، ما تسولفي لي اياها، غني لي اياها. تعي هنا لما، تعي هنا، تعي هنا من هالجهة. يلا، ما لا اريد تغني لي اياها، مو تسولفي لي اياها مثل. ها؟ زين ماشي يابا، عوفي الاغاني، سولفوا لي نكتة. منو حافظه نكتة؟ نكتة لو موقف، اذا هي ما غنت. لا غني. سولفي لي فد نكتة او فد موقف صار وياها وتعاركتوا سوا فد يوم. إيه. اريد اضحك، ضحكوني حتى اعطيكم الهدية وانا مرتاح. فد يوم ضاع، فد يوم ما حفظت شيء، ما حفظت يعني التاريخ مالتها. ها عندها كان عندكم امتحان قصدي؟ كان عندها امتحان وقامت تدق وتعيط. زين. انا من النوع يعني الحريصه، واذا فشي اذا ما حضرت زين يعني مثل يعني اقوم ابكي وانقهر، لانه يعني انا اضج يعني اوتوماتيكيا اذا ما حفظت شيء او هاي. زين، وبوقت الامتحان ايش سوت؟ هي ظلت تقرا والصبح يعني تغشيها بالامتحان لا مرات؟ ما تغش ابد. ولا تبرشم؟ لا ما زين وانتي؟ لا انا ما اغش اقرا. ابد؟ ان شاء الله كل التوفيق لكم، بس احنا ما عرفنا انتم شنو تحصلكم الدراسة؟ اني طالبه معهد فنون جميلة. معهد فنون. قسم نسيت القسم مالتي. تشكيلي. متاكدة؟ اي والله. خاف مسرح سينما. لا مرحلة ثانية تشكيلي. حلو ما شاء الله ما شاء الله، وانتي؟ معهد فنون جميلة مرحلة اولى. يلا ان شاء الله احسن فنانات بالمستقبل. ماشي؟ هاي الهدية لك، يعطيك العافية وشكرا لمشاركتكم ويانا، شكرا جزيلا. اذا مشاهدين شرقي احنا مستمرين.